السلام عليكم. في الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن مسيرة نشأة علم اللغة من أول علماء الإغريق لحد بداية النهضة الأوروبية. النهاردة بقى هنشرح علم اللغة نفسه، تعريفاته، بيهتم بإيه، وإيه فايدة ظهوره كعلم من العلوم. يلا نبدأ. أول حاجة أحب أنبه ليها في الحلقة بتاعت النهاردة إن إحنا بس لازم نفرق بين مصطلحين. المصطلح الأول هو مصطلح الفيلولوجيا، والمصطلح الثاني هو مصطلح علوم اللسانيات أو علوم اللغويات. هتقول لي إيه الكلام الكبير اللي أنت بتقوله ده يا عم؟ هبسطها لك. الفيلولوجيا هو مجال من مجالات علوم اللغة، لكن هو مش بيدرس اللغة نفسها، هو بيدرس المخطوطات القديمة دراسة لغوية علشان يصنف كل مخطوطة تبع أنهي حضارة ومكتوبة بلغة إيه، علشان يساعد بعد كده علماء اللغة اللي هيدرسوا اللسانيات وهم شغالين. طب وعلم اللسانيات ده يا سيدي عبارة عن إيه؟ شوف يا عم، علم اللسانيات أو علم اللغويات هو علم بيهتم بدراسة اللغات الإنسانية وخصائص كل لغة وطريقة تركيب الجمل فيها ودرجات التشابه والاختلاف بين كل لغة وأختها. وزي أي علم تاني فعلم اللغويات له فروع للدراسات. ممكن نصنف الفروع دي لجزئين. الجزء الأول بيهتم بشكل اللغة. صحيح الشكل مش كل حاجة، بس انت برضو محتاج تتعرف على شكل الحاجة اللي انت داخل عليها عشان تعرف تدخل لها منين وتتعامل معاها ازاي. وموضوع الشكل ده فيه أجزاء. الجزء الأول بيدرس تركيب اللغة، يعني بيختص مثلا بدراسة القواعد، سواء قواعد تكوين الكلمة اللي هو بنسميه في العربي الصرف، وفرع بيدرس قواعد تكوين الجملة اللي هو في اللغة العربية اسمه النحو، وكمان قواعد الصوتيات. قواعد الصوتيات دي ليها شقين. الشق الأول بيختص بدراسة أصوات الكلام وإزاي بتتنطق، والشق الثاني بيهتم بالمقاطع الصوتية وترتيب الأصوات والمخارج. ده أول جزء في علوم اللغويات. الجزء الثاني بيهتم بدراسة المعاني، سواء معنى الكلمة وهي لوحدها من غير أي سياق وده اسمه علم المعاني، أو معنى الكلمة لما هتيجي في سياق كلام عن حاجة معينة اللي هو اسمه علم الدلالات. في بقى كمان شوية دراسات فرعية كده متعلقة باللغات. زي إيه؟ في مثلا حاجة اسمها اللغويات الوصفية، وده بيدرس أصول اللغات أو اللهجات وأسباب نشأتها. في كمان اللغويات التاريخية، ده بيدرس الشكل الأصلي للغة وإزاي وصلت للشكل اللي هي عليه دلوقتي وإيه مراحل تطورها. عندنا كمان علم اللغة المقارن، ده بيقارن برضو بس بين كذا لغة مع بعض مش في نفس اللغة. بيجيب اللغات اللي بيجمعهم أصل لغوي واحد وبيدرس الفروق بينهم في الأصوات وفي المعاني وفي الدلالات. في كمان علم اكتساب اللغة، وده يا سيدي بيحاول يوصل للآلية اللي سيادتي وسيادتك بنكتسب بيها اللغة، سواء واحنا أطفال أو واحنا كبار، وبيهتم شوية باكتساب الأطفال للغة. وآخر حاجة هقولك عليها هي علم تحليل الخطاب، والعلم ده أهميته الكبرى هتبان قوي في السياسة علشان بيدرس ما وراء الكلام. تلاقيه بيقول لك هو الجملة دي مقصود بيها ايه؟ يعني هو بيقولها لنفسها، بيقول المعنى المباشر يعني، ولا هو عايز يرمي كلمة لحاجة تانية، ولا هو بيكلمنا احنا بس يقصد ناس تانيين؟ هو عايز يقول ايه بالظبط؟ هو ده علم تحليل الخطاب. يجي واحد بقى يقول لي طب وانا هستفيد ايه يعني لما اعرف اللي انت بتقوله ده؟ ولا هستفيد ايه اصلا لما اتعلم علم اللغات دي؟ مبدئيا اي علم في اللغة مهما كان في نظرك صغير او بلا لزوم فهو له فوائده لو اتعلمته. عندك مثلا علم زي اللغويات، لما تتعلمه هتكتسب حاجات كتير. خد عندك يا سيدي اكتب وعد. زي مثلا اول حاجه هتشبع فضولك وهتسكت الندهه اللي جواك اللي بيجيلك كل شويه بالليل قبل ما تنام، تلاقيها بتقول لك عماد اصحى، انت ما بتنامش دلوقتي، قول لي الاول هو احنا بنتكلم ازاي. العلم ده هيعرفك احنا بنتكلم ازاي، على الاقل هيوصلك للنظريات اللي بتتكلم في الموضوع ده زي ما انا بحاول اعمل. تاني حاجه بقى هي باب رزق واسع. هتقول لي ازاي؟ هقول لك. فممكن تشتغل حلال مشاكل، لان انت وانت بتتعلم علوم اللغويات هتتعلم معاها ازاي ترتب الحاجه اللي في ايدك ترتيب منطقي وتحط كل جزء منها في مكانه المظبوط. تالت حاجه بقى لما هتتعلم اسس علوم اللغويات هتعرف تبتكر. ازاي؟ ما انت عرفت الاسس ومحتاج تبني عليها، فهتلاقي دماغك بيبتكر حاجات جديده لم يستطيعها الاوائل. وحتى يا سيدي لو مش هتستفيد بكل ده، كفايه انك اصطبحت بوش السمح وقضيت الوقت اللذيذ ده وانت بتتفرج على الفيديو، سواء بتتفرج وانت قاعد لوحدك وانا كنت انيس وحدتك، او اتفرجت عليه يعني وانت وسط العيال كده وفي وسط اسرتك. وده هيخليك ان شاء الله ان شاء الله هتدوس اعجاب للفيديو، تعمل اشتراك في القناه، وانت ماشي كده تعدي على زرار المشاركه في ايدك وتبعت الحلقه دي والحلقات اللي فاتت لاصحابك. والله كان نفسي ابقى زي الزملاء اليوتيوبرز التانيين وهقول لك كلام انجليزي في الفيديو وهقول لك بقى دوس لايك وشير وسبسكرايب والحاجات دي، بس ده يعني ده لسان عربي. يلا ما علينا، نشوفكم المره الجايه. السلام عليكم.